بهاد اللعابه اللي قصاو المنتخب المغربي في كاس العالم، اللعابه ديال مالي، واش كتبان لكم عندهم 17 عام ولا لتحت؟ Vraiment كتبان لكم دابا هذا مغربي كيبان لك عنده اقل من 17 عام، غير بالشوفه كيبان لك انه عنده اقل من 17 عام. واش هادو عندهم اقل من 17 عام ديال مالي؟ ترى كيبانوا شارفين اصاحبي، راه كيبانوا كبار من زياش. شوف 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 دا قداش، شوف شوف والله الا كيبان قد ياجور الدراري، قسما كيبان قد ياجور. دابا هذا غتكون عنده على الاقل 21 عام ولا 21. ما يمكنش اصاحبي، راه حنا فارضين علينا دابا هاد الكاس اللي كانت ملعوبه، كاس العالم اللي خسر فيها المنتخب المغربي، راه لاعبين فيها اللعابه كلهم ديال المنتخبات خاص تكون عندهم يا 17 يا لتحت، 17 ولتحت، فهمتي؟ 16 عام و2 شهور، 15 عام، المهم 17 ولتحت. هادو دول المالي اللي ربحونا راه في ال terrain كيبان لك عندهم كثر اصاحبي. تشوف انت، غنشوف هادو من المنتخب المالي. دابا هذا عنده 17، عنده قل من 17. هذا الحارس، شوف الحارس قداش اصاحبي، الحارس عنده قل من 17. انت هذا عنده قل من 17، هذا عنده قل من 17. دابا واش شو هذا اللي 11؟ شوف شوف شو هاد الثلاثة اللي الفوق، هذا الوسطاني اللي وسط الجوج اللي مسكين عنده قل من 17. الدراري، وبالله عليكم، راه كاين اللي غيجيو يقول لي الافارقة عندهم بنيه صحيحه، اي متفق معاك، ولكن ماشي حتى لديك الدرجة اصاحبي. راه ساديو ماني راه عنده بنيه صحيحه، شو قداش كيبان لك كبير. Donc ما تجيش تدوخني وتقول لي حكا عندهم بنيه صحيحه ما بنيه صحيحه. انا بالنسبة لي انا هكا كنشوف اللعابه ديال المنتخب المغربي، برافو عليهم، واخا تقصينا مع مالي ولكن برافو عليهم، لان بالرجوله مالي بالنسبة لي انا غشاتنا، بالنسبة لي غشات العالم وغشاتنا. على الاقل غيكون النص ديال هاد الفرقة هذه عندهم اكثر من، غتكون عندهم 18، 20 عام، 22 عام. راه صعيبة صاحبي، راه ملي كتدخل لعابه عندهم قل من 17 عام، يعني حنا اللعابه ديالنا عندهم 16، 15، 15 عام، 16 عام، وغتدخل تلعبهم مع اللعابه عندهم 22، 23، 24، في السوفل يربحوك غير في السوفل، يعني من غير اللعب والتكنيك والتقني، ولكن السوفل غيكونوا لانه كبار منك بزاف اصاحبي. يعني في ال top ديالو، اللاعب كيوصل ال top ديالو في ديك 25، 23، 24. على اين الدراري، نتوما اش بان لكم؟ واش بان لكم اللي اللعابه ديال مالي؟ شوف اللعابه ديالنا حنا، شوف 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 قداش كيبانوا. دابا قارن ليا هادو، ها شوف قارن ليا هادو، ياك؟ شوف فيهم مزيان، قارنوا لي مع هادو، شوف هادو قداش كيبانوا. شوف اللعابه ديالنا حنا، انت مخير غتلقى عنده 17 عام الكبير، كيما راك عندهم 15، 16، اغلبية 15، 16. شوف قداش انت شتيهم انت، وتبارك الله عليهم، والله زعما الصراحة برافو ليهم، تحياتي لهم. ربما نتوما يكونوا ما عجبوكمش، ولكن متاكد اغلب المغاربة كانوا عجبوهم اللعابه، داروا اداء مثالي واعر surtout الشوط الثاني. ولكن راه ملي كتلعبوا مع هاد بنادم هادو عندهم اكثر من 17 عام، اسمح لي، الفيفا خاصها تفتح تحقيق، خاصهم يديروا شي حاجه، لان ساهل تزور. دابا المنتخب ديال مالي راه ساهل يزور لهم هذوك تواريخ الميلاد ويردهم صغار. واحد مزيود مثلا، نعطيك على سبيل المثال، واحد مثلا مزيود في 1990 ويجيو هما يقول لك راه مزيود مثلا، ندير مثلا مزيود في 2000، مزيود في 2001، هو راه مزيود مثلا، فهمتي؟ مزيود قديم، راه شارف اصاحبي. المهم نتوما واش بان لكم؟ واش vraiment بان لكم هاد الحارس وهاد اللعابه هادو ديال مالي عندهم 17 ولتحت؟ انا ما بانش ليا. انا شوف كيبان لي اللعابه ديال المغاربة فعلا عندهم 16، 15. اللعابه الاخرين كيبان ليا، شوف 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 اللعابه كيفاش كيبانوا كفتيين ديالنا صافي، فهمتي؟ راه هذا هو العادي. كاين اللي غيقول لك لا، راه خاصهم يدخلوا المغاربة تما يدخلوا لعابه شارفين. لا، راه حنا خاصنا ندخلوا لعابه صغار باش نوجدوهم للمنتخب الكبير. راه هادو اللي كتشوف فيهم دابا راه من هنا 3 سنين، 4 سنين راه غيكونوا في المنتخب الكبير ديال كاس العالم في المغرب، المنتخب المغربي الكبير ديال كاس العالم. ربما كاس العالم الجاي اللي غيتلعب في اسبانيون، او كاس العالم اللي غيكون في امريكا، او كاس العالم ديال السعوديه، راه هادو اللي غادي يهزوا ال drapeau ديال المغرب. راه اللعابه اللي كاينين دابا راه ما غيبقاوش يلعبوا ديك الساعة. راه مزيان هاد اللعابه ياخذوا التجربة ويتختبروا، ولكن اللي ما مزيانش هو تلعبهم مع لعابه شارفين اصاحبي. شو شو دابا هادو عندهم 17 عام، هاد اللعابه هادو عندهم 17 ولتحت. انا ما عرفتش، انا ما حاولت ندخلها لراسي، راني حاولت ندخلها ولكن ما قدرتش اصاحبي، ما كيبان لي داكشي غير منطقي.